سلام عليكم. ممكن تفسير الشيخ في طفل مريض كثير، دائما أشوفه في حلم أنه في صحة جيدة، أنه يمشي في الوقت مشلل، هو أعمى، أشوف يرجع لي النظر، ليه النظر دائما، هو في حضني هذا الطفل، هذا طفل الرضع عندي في البيت. حلم يتكرر علي دائما. معلومة. هلا أول شي كملي السلام عليكم مشان أقول لك عليكم السلام، نكسب أجر نحن وياكي. تاني شي ليش عارضة هالرجلين هدول؟ ناقصنا نحن يعني تعفيس بالفصة، ولا ناقصنا أوزار وآثام وذنوب زيادة؟ يلي فينا مكفينا يعني، هو يلي فيه هو بكفيه. لهيك هو بيشيل هي، هذا بيشيل هو هذا رجل، بيحط رجل خروف يصير، أما هيك رجل ما يصير عنا، رجل عليه حنة هو ما يزبط. هو بيشيل هذا رجل، هو بيحط رجل خروف، بعدين هو بيجاوب. تمام.